السلام عليكم خوتي المغاربه، مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجة العقاريه، القناة المتخصصة في العقارات بطنجه. ان شاء الله خوتي جاتكم دار تجاريه، الناس اللي باغا التجارة باغا الموقع في دار الصحافة بالضبط برانس القديمة مع ملعب الكبير. الدار ديالنا كتكون من ثلاثة كراجات، الكراج الاولاني والكراج الثاني والكراج الثالث. او عايره كاملهم بيبان الكراجات ديالهم، وكتديها مفروقه ملبسه بالماء والضو، مبنية بالرخصة بالماء والضو ديالها، مفروقه ملبسه فيها ضو façade، مشمسه مقبله موجهة. الطريق ديال 10 د الزفت والطريق اخرى ديال 5 فيها ضو façade، فيها لاكب سلطانو سفليه زائد الطبقة الاولى وثلاثة كراجات. اكد معلومات، فيه ثلاثة كراجات وفيها سفليه لاكب سلطانو زائد الطبقة الاولى وثلاثة كراجات. الطرقان ديال 10 وديال 5 مفروقه ملبسه مبنية بالرخصة بال permis d'habiter ديالها، يعني بنيه قانونية بالرخصة. الطريق ديال 10 تجارية، الناس اللي باغا تفتح dépôt، باغا تكريها، باغا تفتح مشروع، باغا تدخل طوموبيله، لك حرية الاختيار في ثلاثة كراجات. بغيتي تكري واحد كراج خلي جوج كراجات، بغيتي تكريهم ثلاثة، بغيتي تكريهم جوج، لك حرية الاختيار. الدار تجارية مشمسه في دار الصحافة، 90 في الارض، في الطبقة الاولى عاطيه 100 متر، الثمن ديالها 90 المليون، 90 المليون ثمن همزه رخيصة، باطل كيبيع مولات 90 المليون، كديها مفروقه ملبسه بال installation ديالها بكلشي، يقدر يناقش شي بركة، المهم مفاهمه مع مولاها. انا الدار ديالي كنخلي لك 105، اتصل بوسط العقاري سي محمد، كاينه في البرانس القديمة. المهم 90 في الارض، فوق الطبقة الاولى عاطيه 100 متر، ثلاثة كراجات، الدار مشمسه مقابله موجهة في دار برانس القديمة، الثمن 90 المليون. اللي بغاها نخليكم النمرة 105. وشكرا، السلام عليكم، مع السلامة. ان شاء الله خوتي جبت لكم واحد الدار هامزه كاينه في اتجاه بلاكه العوامه، تقريبا مجمعة ديال الضحى، اتجاه بلاكه العوامه. الدار ديالنا كتكون من جوج الواجهات، راه عندها جوج الواجهات، راه عند الواجهة الثانية ما صورتهاش، صورت غير الواجهة الاولى، عندها فيها جوج الواجهات، فيها السفلي والطبقة، السفلي والطبقة، يعني مفروقه ملبسه semi-fini فقط، خصها غير الاصلاح، خصها غير la finition، خصها غير الزلج والقبص فقط. فيها deux façades، الطريق ديال 5 والاخرى الطريق ديال 3، الطريق ديال 5، الطريق ديال 5 هي الطريق ديال الباب الرئيسية ديال الدار ديالنا، والطريق الواجهة الثانية الطريق 3. المهم فيها deux façades، السفلي والطبقة، الدار semi-finie فقط خصها غير finition. ال total فيها 65 متر، فيها 65، مساحة كبيرة تبارك الله. السفليه فيه صاله كبيرة، جوج بيوتا كبارين، كوزينه كبيرة وطواليت كبير. كذلك الطبقة الثانية فيها صاله كبيرة وجوج بيوتا كبارين، كوزينه كبيرة وطواليت كبير. ومبنيه بالرخصة، فيها الماء والضوء، هذه الحاجة اللي مزيانه، فيها الماء والضوء، بنيه بالرخصة، بنيه بالرخصة خوتي. كاين في بلاكات العوامه، الثمن ديالها 58، الثمن همزه رخيصة، الثمن 58 المليون، وعاد فيها المفاهمه، عاد الثمن قابل للنقاش. ساعتك اللي بغاها خليكم النمرة 105، تواصلوا بالسي محمد الوسيط العقاري ديالنا، الرقم 1 في المغرب. وشكرا، السلام عليكم، مع السلامة. ان شاء الله جبتكم الجديد اليوم، جوج المنازل مولاهم طاشرون دبني، جاو بالضبط حدا فارماسيه الصفا في برانس القديمة، بالضبط فارماسيه الصفا، الدار رقم 1، الدار رقم 2. اختار الدار اللي عجباتك، هما مرقمين، السفلي والطبقة، السفلي والطبقة، 55 في الارض، وفي الطبقة الاولى كيعطيو 6 متر، الزنقة الشارع ديال 5، شارع كبير ديال 5 متر، ومبنيين بالرخص، السيد كيبني بالرخصة، installation ديال الماء والضوء ديالهم مفروقين ملبسين، الثمن 55 مليون. كيتفاهم، راه كينقص السيد، قال لي راه كنقص وكنتفاهم. ان شاء الله تديوهم براس مالهم، بغيتي تديهم بجوج، بغيتي تدي وحده، لك حرية الاختيار. جاو في فارماسيه الصفا برانس القديمة، الثمن 55 مع المفاهمه، كنأكد عليا الثمن قابل للنقاش. اللي بغاهم ها 105 نخليها لكم، وان شاء الله تديوها براس مال، يقدر حتى يخليها 50 مليون، داك الشيء اللي كيبقى على حسب مفاهمه. المهم الدار تعجبك، تفاهم مع مولاهم وينقص لك 3 ملايين ولا 5 ولا شحال ما عطا الله، كتفاهم مع السيد. كيبني بالرخص، ب installation ديال الماء والضوء، مفروقين ملبسين، ومطعم مزيون بزاف. وشكرا، السلام عليكم. مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجة العقارية. ان شاء الله خوتي جيتكم واحد الدار تجارية فارماسيه الصفا برانس القديمة، الشارع 12 بزاف، فيها جوج الواجهات، فيها جوج كراجات، جوج واجهات فيها 60 مترو. الدار ديالنا كاينه في برانس القديمة حدا pharmacie الصفا على الشارع، تجارية، الناس اللي باغا التجاره. جوج الواجهات، الطريق ديال 5 والطريق ديال 12 الزفت. الكراجات ديالها على الطريق 12، فيها جوج كراجات اخوتي. الدار هي هذه فيها deux façades، الثمن ديالها 68 مليون، 68 مليون مع المفاهمه، الثمن قابل للنقاش، فيها المفاهمه. اللي بغاها يتواصل 105. هذه كاينه اخوتي في برانسا قديمة حدا pharmacie الصفا، تجارية. وشكرا، السلام عليكم. ان شاء الله خوتي الناس اللي كتقلب على شي سفليه رخيصة، خوتي الدويره ديالنا كاينه في العوامه، فيها سفلي سلطانو سفلي طبقه، يعني الطبقة سطح باقيمه، يعني باقيمه مش مسقفه. عندك الحق تبني جوج طبقات، يعني سفلي وجوج طبقات بالرخصة ان شاء الله. المهم فيها جوج واجهات ماشي مسا خوتي، جوج واجهات، الطرقان ديال 5 و 5 5 5، والطوموبيلات parquées حدا باب الدار. المطعم زيهم في العوامه، تشارد العوامه خوتي. métrage 50 في الارض، ملي كتبني الطبقة الاولى راه عطيك 60 مترو. المهم بالنسبة للثمن ديالها 50 المليون مع المفاهمه، وبالحق راه فيها جوج بيبان، لاحظت راه فيها باب المواجهة الاولى وباب المواجهة الثانية، فيها جوج بيبان اخوتي. الانسان اللي بغى يكري يسكن مزيانه، يعني تقسموها، يعني فيها جوج بيبان، راه فيها باب الاولى وباب الثانية، كل واجهه عندها باب ديالها اخوتي. المهم كاينه في العوامه، الثمن 50 المليون، شي بركة المفاهمه. وشكرا، السلام عليكم.